مرحبا مرحبا. My name is Alex. اسمي Alex. I am from the USA. أنا من أمريكا. I am 20 years old. عمري 20 عاما. عمري 20 عاما. I live in New York. أعيش في نيويورك. أعيش في نيويورك. I speak English. أنا أتحدث الإنجليزية. أنا أتحدث الإنجليزية. I'm learning Arabic. أنا أتعلم العربية. أنا أتعلم العربية. I love reading. أنا أحب القراءة. أنا أحب القراءة. I like playing football. أنا أحب لعب كرة القدم. أنا أحب لعب كرة القدم. Nice to meet you. تشرفت بلقائك. تشرفت بلقائك. Nice to meet you. تشرفت بلقائك. تشرفت بلقائك. مرحبا. اسمي أليكس. أنا من أمريكا. عمري 20 عاما. أعيش في نيويورك. أنا أتحدث الإنجليزية. أنا أتعلم العربية. أنا أحب القراءة. أنا أحب لعب كرة القدم. تشرفت بلقائك. تشرفت بلقائك.